يعني اليوم ما راح نطول، يعني ما نريد نطول الحديث. وبعدين اكو بعض الجماعه يقولون فراس قام يتفلسف. يعني نقطه راس سطر. يعني اليوم اني ما اذيت احد، انت ما من حقك انه تاذيني. اليوم انت ما تجوز علي، انا ما اتجوز عليك. اي انه كل الشرائع السماويه والانسانيه، يعني الشرائع السماويه اللي الله وجدها سبحانه وتعالى والانسانيه، ما من حقك انه تتجاوز علي. في غض النظر ترى فارس سوت ما سوت، هاي هي ونفسها ورب العالمين. ايش ما تسوي هي اللي هي ورب العالمين بالنتيجه. ليش اكو حلال الحرام، وليش اكو شيطان واكو ملاك، وليش اكو خير وشر؟ على مود يجزي رب العالمين بالخير والشر والصح والغلط. اما انا اشرع انه هذا صح وهذا غلط وبكيفي. والله سبحانه وتعالى حتى رب العالمين قال بكتابه انه للكفار يعني اللي هو كافر رسمي يقول لكم دينكم ولي دين. خلاص نقطة راس سطر. والله سبحانه وتعالى يقول من قتل نفسا بغير نفس او فسادا في الارض كانما قتل الناس جميعا، ومن احياها كانما احيا الناس جميعا. الرسالة اللي بدي اقولها مو فقط عن لتارا فارس او لغيرها او الناشطة ذاك اليوم السياسية اللي توفت او غيرها ان كانوا رجال او نساء. القصد اني من هذا الفيديو على القتل حصرا. اليوم اذا ما نتصافى مع بعض، ما نجعل روح التسامح والتصافح والاحسان مع بعضنا، صدقوني راح نهلك كلتنا. لازم نخلي خطوات رئيسية اللي هي صفات الملائكية عند الله سبحانه وتعالى، اللي هي الإحسان، التصافح، التسامح، الجمال، حب الخير لغيرك. واكو تفاصيل صدقوني بس نزرعها بداخلنا والله كلها اكو بركة من رب العالمين راح تنزل علينا. مشكلة هاي إذا ظلت الأمور وهاي النفسيات الضعيفة تكون بالبلد موجودة، أني وجع على البلد، عموم البلد وعلى المجتمع. أريد أقول إنه سبب تصويري هذا الفيديو وسبب قتل تارا فارس هو انه اريد اوصفهم بعض المرضى نفسيا على التطاول على ارواح العالم، وكانما يلعبون شطرنج. لازم نتصافى مع بعضنا، نراجع نفسنا. ما يغير الله قوما اذا ما يغيروا ما بانفسهم. يعني احنا الخلل منا وبينا، لازم هاي الاشياء كلها نشيلها من دواخلنا، نرجع لنفسنا. لازم الروح الملائكية ترجع عنا. البلد هذا لازم نطهر من بعض النفوس المريضة بالعمل الصالح، بالأشياء الجميلة، بالأخلاق، بالمودة، بالعطاء، محبة الغير. والله قسم بالله من تتمنى خير لغيرك، والله قسم بالله رب العالمين يجيب لك الخير اللي يمك. أنا أتمنى من كل واحد فينا إنه يقعد مع نفسه ويراجعها. هذا راح يسبب لنا اوجاع بالنسل والزرع وكل تفاصيل الحياة بالعراق. لازم نرجع لنفسنا يا ناس، لازم نرجع لنفسنا.